بسم الله الرحمن الرحيم. سأل سائل بعذاب واقع. يقول تعالى مبينا لجهل المعاندين واستعجالهم لعذاب الله استهزاء وتعنتا وتعجيزا. سأل سائل أي دعا داع، واستفتح مستفتح. بعذاب واقع للكافرين ليس له دافع. للكافرين لاستحقاقهم له بكفرهم وعنادهم. ليس له دافع من الله ذي المعارج. أي ليس لهذا العذاب الذي استعجل به من استعجل من متمرد المشركين أحد يدفعه قبل نزوله أو يرفعه بعد نزوله. وهذا حين دعا النضر بن الحارث القرشي أو غيره من المشركين فقال: اللهم إن كان هذا هو الحق من عندك فأمطر علينا حجارة من السماء أو ائتنا بعذاب أليم، إلى آخر الآيات. فالعذاب لا بد أن يقع عليهم من الله، فإما أن يعجل لهم في الدنيا وإما أن يؤخر عنهم إلى الآخرة. فلو عرفوا الله تعالى وعرفوا عظمته وسعة سلطانه وكمال أسمائه وصفاته لما استعجلوا ولا استسلموا وتأدبوا. ولهذا أخبر تعالى من عظمته ما يضاد أقوالهم القبيحة فقال: من الله ذي المعارج تعرج الملائكة والروح إليه في يوم كان مقداره 50,000 سنة. أي ذو العلو والجلال والعظمة والتدبير لسائر الخلق، الذي تعرج إليه الملائكة بما دبرها على تدبيره، وتعرج إليه الروح، وهذا اسم جنس يشمل الأرواح كلها برها وفاجرها، وهذا عند الوفاة. فأما الأبرار فتعرج أرواحهم إلى الله فيؤذن لها من سماء إلى سماء حتى تنتهي إلى السماء التي فيها الله عز وجل، فتحيي ربها وتسلم عليه وتحظى بقربه وتبتهج بالدنو منه، ويحصل لها من الثناء والإكرام والبر والإعظام. وأما أرواح الفجار فتعرج، فإذا وصلت إلى السماء استأذنت فلم يؤذن لها وأعيدت إلى الأرض. ثم ذكر المسافة التي تعرج إلى الله فيها الملائكة والأرواح، وأنها تعرج في يوم بما يسر لها من الأسباب وأعانها عليه من اللطافة والخفة وسرعة السير، مع أن تلك المسافة على السير المعتاد مقدار 50,000 سنة من ابتداء العروج إلى وصولها ما حد لها وما تنتهي إليه من الملأ الأعلى. فهذا الملك العظيم والعالم الكبير علويه وسفليه جميعه قد تولى خلقه وتدبيره العلي الأعلى، فعلم أحوالهم الظاهرة والباطنة، وعلم مستقرهم ومستودعهم، وأوصلهم من رحمته وبره ورزقه ما عمهم وشملهم، وأجرى عليهم حكمه القدري وحكمه الشرعي وحكمه الجزائي. فبؤسا لأقوام جهلوا عظمته ولم يقدروه حق قدره فاستعجلوا بالعذاب على وجه التعجيز والامتحان. وسبحان الحليم الذي أمهلهم وما أهملهم وآذوه فصبر عليهم وعافاهم ورزقهم. هذا أحد الاحتمالات في تفسير هذه الآية الكريمة، فيكون هذا العروج والصعود في الدنيا لأن السياق الأول يدل على هذا. ويحتمل أن هذا في يوم القيامة، وأن الله تبارك وتعالى يظهر لعباده في يوم القيامة من عظمته وجلاله وكبريائه ما هو أكبر دليل على معرفته مما يشاهدونه من عروج الملائكة والأرواح صاعدة ونازلة بالتدابير الإلهية والشؤون في الخليقة في ذلك اليوم الذي مقداره 50,000 سنة من طوله وشدته، لكن الله تعالى يخففه على المؤمن. وقوله: فاصبر صبرا جميلا، أي اصبر على دعوتك لقومك صبرا جميلا، لا تضجر فيه ولا ملل، بل استمر على أمر الله وادعو عباده إلى توحيده، ولا يمنعك عنهم ما ترى من عدم انقيادهم وعدم رغبتهم، فإن في الصبر على ذلك خيرا كثيرا. إنهم يرونه بعيدا ونراه قريبا. الضمير يعود إلى البعث الذي يقع فيه عذاب السائلين بالعذاب، أي إن حالهم حال المنكر له أو الذي غلبت عليه الشقوة والسكرة حتى تباعد جميع ما أمامه من البعث والنشور. والله يراه قريبا لأنه رفيق حليم لا يعجل، ويعلم أنه لا بد أن يكون، وكل ما هو آت فهو قريب. ثم ذكر أهوال ذلك اليوم وما يكون فيه فقال:
يوم تكون السماء كالمهل وتكون الجبال كالعهن ولا يسأل حميم حميما. أي يوم القيامة تقع فيه هذه الأمور العظيمة، فتكون السماء كالمهل وهو الرصاص المذاب من تشققها وبلوغ الهول منها كل مبلغ، وتكون الجبال كالعهن وهو الصوف المنفوش، ثم تكون بعد ذلك هباء منثورا فتضمحل. فإذا كان هذا القلق والانزعاج لهذه الأجرام الكبيرة الشديدة، فما ظنك بالعبد الضعيف الذي قد أثقل ظهره بالذنوب والأوزار؟ أليس حقيقا أن ينخلع قلبه وينزعج لبه ويذهل عن كل أحد؟ ولهذا قال: ولا يسأل حميم حميما يبصرونهم، أي يشاهد الحميم وهو القريب حميمة، فلا يبقى في قلبه متسع لسؤال حميمه عن حاله ولا فيما يتعلق بعشرتهم ومودتهم، ولا يهمه إلا نفسه. يود المجرم لو يفتدي من عذاب يومئذ ببنيه، يود المجرم الذي حق عليه العذاب لو يفتدي من عذاب يومئذ ببنيه وصاحبته وأخيه، وصاحبته أي زوجته، وفصيلته التي تؤويه، وفصيلته أي قرابته، أي التي جرت عادتها في الدنيا أن تتناصر ويعين بعضها بعضا. ففي يوم القيامة لا ينفع أحد أحدا ولا يشفع أحد إلا بإذن الله. ومن في الأرض جميعا ثم ينجيه، بل لو يفتدي المجرم المستحق للعذاب بجميع ما في الأرض ثم ينجيه لم ينفعه ذلك. كلا إنها لظى، كلا أي لا حيلة ولا مناص لهم، قد حقت كلمة ربك على الذين فسقوا أنهم لا يؤمنون، وذهب نفع الأقارب والأصدقاء. كلا إنها لظى نزاعة للشوى، أي للأعضاء الظاهرة والباطنة من شدة عذابها. تدعو من أدبر وتولى وجمع فأوعى، تدعو إليها من أدبر وتولى وجمع فأوعى، أي أدبر عن اتباع الحق وأعرض عنه فليس له فيه غرض، وجمع الأموال بعضها فوق بعض وأوعاها فلم ينفق منها، فإن النار تدعوهم إلى نفسها وتستعد للالتهاب بهم. إن الإنسان خلق هلوعا، وهذا الوصف للإنسان من حيث هو وصف طبيعته الأصلية أنه هلوع، وفسر الهلوع بأنه إذا مسه الشر جزوعا، فيجزع إن أصابه فقر أو مرض أو ذهاب محبوب له من مال أو أهل أو ولد، ولا يستعمل في ذلك الصبر والرضا بما قضى الله. وإذا مسه الخير منوعا، فلا ينفق مما آتاه الله ولا يشكر الله على نعمه وبره، فيجزع في الضراء ويمنع في السراء. إلا المصلين، الموصوفين بتلك الأوصاف، فإنهم إذا مسهم الخير شكروا الله وأنفقوا مما خولهم الله، وإذا مسهم الشر صبروا واحتسبوا. وقوله في وصفهم: الذين هم على صلاتهم دائمون، أي مداومون عليها في أوقاتها بشروطها ومكملاتها، وليسوا كمن لا يفعلها أو يفعلها وقتا دون وقت أو يفعلها على وجه ناقص. والذين في أموالهم حق معلوم، من زكاة وصدقة، للسائل والمحروم، للسائل الذي يتعرض للسؤال، والمحروم وهو المسكين الذي لا يسأل الناس فيعطوه ولا يفطن له فيتصدق عليه. والذين يصدقون بيوم الدين، أي يؤمنون بما أخبر الله به وأخبرت به رسله من الجزاء والبعث، ويتيقنون ذلك فيستعدون للآخرة ويسعون لها سعيها. والتصديق بيوم الدين يلزم منه التصديق بالرسل وبما جاءوا به من الكتب. والذين هم من عذاب ربهم مشفقون، أي خائفون وجلون، فيتركون لذلك كل ما يقربهم من عذاب الله.
إن عذاب ربهم غير مأمون. أي هو العذاب الذي يخشى ويحذر. والذين هم لفروجهم حافظون فلا يطؤون بها وطئا محرما من زنا أو لواط أو وطئ في دبر أو حيض ونحو ذلك، ويحفظونها أيضا من النظر إليها ومسها ممن لا يجوز له ذلك، ويتركون أيضا وسائل المحرمات الداعية لفعل الفاحشة إلا على أزواجهم أو ما ملكت أيمانهم فإنهم غير ملومين. إلا على أزواجهم أو ما ملكت أيمانهم أي سرياتهم فإنهم غير ملومين. فإنهم غير ملومين في وطئهن في المحل الذي هو محل الحرث. فمن ابتغى وراء ذلك فأولئك هم العادون. فمن ابتغى وراء ذلك أي غير الزوجة وملك اليمين فأولئك هم العادون، أي المتجاوزون ما أحل الله إلى ما حرم الله. ودلت هذه الآية على تحريم نكاح المتعة لكونها غير زوجة مقصودة ولا ملك يمين. والذين هم لأماناتهم وعهدهم راعون، أي مراعون لها حافظون مجتهدون على أدائها والوفاء بها، وهذا شامل لجميع الأمانات التي بين العبد وبين ربه كالتكاليف السرية التي لا يطلع عليها إلا الله، والأمانات التي بين العبد وبين الخلق في الأموال والأسرار، وكذلك العهد شامل للعهد الذي عاهد عليه الله والعهد الذي عاهد عليه الخلق، فإن العهد يسأل عنه العبد هل قام به ووفاه أم رفضه وخانه فلم يقم به. والذين هم بشهاداتهم قائمون، أي لا يشهدون إلا بما يعلمونه من غير زيادة ولا نقص ولا كتمان، ولا يحابي فيه قريبا ولا صديقا ونحوه، ويكون القصد بها وجه الله. قال تعالى: وأقيموا الشهادة لله يا أيها الذين آمنوا كونوا قوامين بالقسط شهداء لله ولو على أنفسكم أو الوالدين والأقربين. والذين هم على صلاتهم يحافظون، بمداومتها على أكمل وجوهها. أولئك في جنات مكرمون، أولئك أي الموصوفون بتلك الصفات في جنات مكرمون، أي قد أوصل الله لهم من الكرامة والنعيم المقيم ما تشتهيه الأنفس وتلذ الأعين وهم فيها خالدون. وحاصل هذا أن الله وصف أهل السعادة والخير بهذه الأوصاف الكاملة والأخلاق الفاضلة من العبادات البدنية كالصلاة والمداومة عليها، والأعمال القلبية كخشية الله الداعية لكل خير، والعبادات المالية والعقائد النافعة والأخلاق الفاضلة، ومعاملة الله ومعاملة خلقه أحسن معاملة من إنصافهم وحفظ عهودهم وأسرارهم، والعفة التامة بحفظ الفروج عما يكره الله تعالى. فما للذين كفروا قبلك مهطعين، يقول تعالى مبينا اغترار الكافرين: فما للذين كفروا قبلك مهطعين، أي مسرعين عن اليمين وعن الشمال عزين، أي قطعا متفرقة وجماعات متوزعة كل منهم بما لديه فرح. أيطمع كل امرئ منهم أن يدخل جنة نعيم كلا. بأي سبب أطمعهم وهم لم يقدموا سوى الكفر والجحود برب العالمين، ولهذا قال: كلا إنا خلقناهم مما يعلمون. كلا أي ليس الأمر بأمانيهم ولا إدراك ما يشتهون بقوتهم. إنا خلقناهم مما يعلمون، أي من ماء دافق يخرج من بين الصلب والترائب، فهم ضعفاء لا يملكون لأنفسهم نفعا ولا ضرا ولا موتا ولا حياة ولا نشورا. فلا أقسم برب المشارق والمغارب إنا لقادرون.
هذا إقسام منه تعالى بالمشارق والمغارب للشمس والقمر والكواكب لما فيها من الآيات الباهرات على البعث وقدرته على تبديل أمثالهم وهم بأعيانهم، كما قال تعالى: وننشئكم فيما لا تعلمون. إنا لقادرون على أن نبدل خيرا منهم وما نحن بمسبوقين، أي ما أحد يسبقنا ويفوتنا ويعجزنا إذا أردنا أن نعيده. فإذا تقرر البعث والجزاء واستمروا على تكذيبهم وعدم انقيادهم لآيات الله فذرهم يخوضوا ويلعبوا حتى يلاقوا يومهم الذي يوعدون، أي يخوضوا بالأقوال الباطلة والعقائد الفاسدة ويلعبوا بدينهم ويأكلوا ويشربوا ويتمتعوا حتى يلاقوا يومهم الذي يوعدون، فإن الله قد أعد لهم فيه من النكال والوبال ما هو عاقبة خوضهم ولعبهم. ثم ذكر حال الخلق حين يلاقون يومهم الذي يوعدون فقال: يوم يخرجون من الأجداث سراعا كأنهم إلى نصب يوفضون. يوم يخرجون من الأجداث أي القبور سراعا مجيبين لدعوة الداعي مهطعين إليها، كأنهم إلى نصب يوفضون، أي كأنهم إلى علم يؤمون ويسرعون، أي فلا يتمكنون من الاستعصاء للداعي والالتواء لنداء المنادي، بل يأتون أذلاء مقهورين للقيام بين يدي رب العالمين. خاشعة أبصارهم ترهقهم ذلة، ذلك اليوم الذي كانوا يوعدون. وذلك أن الذلة والقلق قد ملك قلوبهم واستولى على أفئدتهم، فخشعت منهم الأبصار وسكنت منهم الحركات وانقطعت الأصوات، فهذه الحال والمآل هو يومهم الذي كانوا يوعدون، ولا بد من الوفاء بوعد الله.